اخويا برحمة الوالدين يا مسائي تاع الحكومة وانتم اللي تحكموا في البلاد، حنا على بالنا بلي راكم دايرين فينا plaisir، راكم خلينا نعيشوا عندكم، هذه تاعكم الارض، انتم ولادكم. برحمة الوالدين روحوا قتلونا وصاي. انا راه خايف واحد يقتل روحه يخاف من ربي وصاي. هذا مكان لا عندك سير هواري. عينا والله لا عينا والله العظيم بزاف، ما تحشموش، ما جمعتوش دراهم. انا واحد من الناس راني حاط ال cour تاعي complet للبيع 4 مليار. بطونا سكنه، بطونا خدمة، ترام تحط فيه dossier لك عارف، سوناطراك لك عارف، وين تروح لك عارف، حتى كي تبي تخدم في كاباري لك تعرف سي بينيكو ولا شابه ورده. ما كانش ما بزاف ولا كثرتو. قتلونا غير واحد راح حشمه باش يقتل روحه ربي يعذبه ويدخله النار. روحوا زيرتوا الحكومة تاعكم هذوك اللي مش اللي يخافوا من ربي مولي وقتلونا وصاي. عينا والله، لا والله ما باغيين نعيشوا، كرهنا والله العظيم. هذه كاع ماشي بلاد، ما كرهنا والله، ما باغيين نعيشوا معاكم، ما باغيين ندير لكم les problèmes باش تعطونا سكنه وتعطونا خدمة ولين نهنوكم رواحنا. والله عطونا نقودوا لنا بابور لمونا خلينا نروح، حطونا في جزيرة ما نقعدوش معاكم، قعدوا غير نتوما مجاهدين هنا. كي دينا الاستقلال كنا 9 ملايين، دوكا كاين 20 مليون تاع مجاهدين. انا ما فهمت والو، هما وولادهم ولاد ولادهم بزاف والله. ربي يوكلكم، حسبي الله ونعم الوكيل. يا مسائل تاع الدولة ربي يوكلكم.